سلام، مرحبا بكم في قناتي cuisine أم هيثم للوصفات السهلة. اليوم جبت لكم مسكوتشو رائع لعشاق الشوكولا. هذا المسكوتشو هو ما راهش مشرب، بصح تحسوه مشرب وتحسوه مشخشخ ومعمر بالشوكولا. هنا كما راكم تشوفوا فيه خفيف ريشه في ال moule الاسطوري، رايحين نديروا به حاله هاد العطلة. هنا عندنا وحده تاع دانيت نفسها نعمروها زيت، حليب، سكر وحبة تاع بيض. هنا نفس العبر نفس الكمية. نخلطو هنا مليح السوائل تاعنا مليح، تندخلو الزيت معاهم كاع ما يبقاش من الفوق، ومن بعد نزيدو عليه نفس العبر تاع كاكاو. هنا من الافضل انكم تختاروا الكاكاو من النوعية الجيدة اللي ريحته مليحة. نزيدو نفس العبر تاع فرينه و paquet كامل تاع خميره الحلويات. نخلط مليح الخليط تاعي كاع كيما راكم تشوفوا فيه، ما يجي ثقيل ما يجي خفيف. نجيب ال moule هنا، ال moule الاسطوري اللي يدخل ال four، ندهنه بشوية تاع دهان ودرت له الفارينه. تبغوا ديروا الكاكاو في بلاصة الفارينه. عمرت هنا ال moule تاعي مليح، خرجت له كاع داك الهواء اللي كان فيه ودخلته يطيب. كي قرب يطيب لي جيت نخدم هنايا الكاناج تاعي اللي هو وحده تاع دانات كما راكم تشوفوا، حبات من الشوكولا نص paquet هكا، ذوبتهم. وكي خرجت المسكوتشو تاعي وهو حامي درت عليه الكاناج حتى هو يكون حامي. المسكوتشو جا خفيف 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 ريشه، تحسيه مشرب. كملت عليه هنايا كاع الكاناج. هنا التزيين يبقى اختياري لكم، كل وحده وش تبغي، تبغوا noix de coco، تبغوا الكاوكاو، ولا تبغوا المكسرات، كيما تبغوا زينو. انا هنا درت له غير حبيبات تاع شوكولا من الفوق وكان جاهز. هنا يستحق التجربة، جربوه وتشوفوه واستمتعوا لي بهذيك البنه. ساهل وما يديلكمش الوقت وما يديش الوقت في طيابه. جربوه ونتلاقاو في وصفة سهلة أو في فيديو جديد. سلام.